طمني كيف الاردن، كيف اهل الاردن؟ والله اشتقنا لهم عن جد، صار لي فترة ما طلعت يعني. لا الحمد لله بخير. ادم، انتم اسم الله ثلاث شباب وبنت. صحيح. انت صغير العائلة. صغير العيلة. انت المغنج؟ مغنجينك مدلعينك بالبيت؟ يعني شوي بضلهم يخافوا علي يعني، مش عارف ليش، بس كبرت خلص ختيرت. شو ختيرت؟ قد ايه صار عمرك هلا؟ 25 سنة. صاروا 25؟ ختيار صح. لا سمعت الصفيرة اللي طلعت من هونيك؟ قد ايه نص عمرك ما؟ يعني اذا ادهم عم بقول انه هلا بال 25 ختير، نحن المفروض نكون بمأوى العجزة. لا ما هي مش بالعمر يعني، شوي يعني هيك شو بصير معك بالحياة يعني، شو بتعبك اكثر يعني. يعني انت شو تارك لل 45 وال 46؟ الله بيستر ان شاء الله بوجودك بنشوف شو حيصير. طيب في حدا غيرك بالبيت صوته حلو بيتعاطى الشأن الفني؟ اخوي. في؟ اخوي كبير اسمه رامي. ايه صوته يعني هو كان المفروض هو يكون بغني بالعيلة، بس طلعت انا هيك فجأة. هلا اخذ فرصته يعني هو. وبيندم هو انه ما بيغني او لا مش بيندم، خلص يعني ما هي بالنهاية يعني الله بوزع الارزاق وخلص يعني، سبحان الله المكتوب للواحد بده يعيشه. يعني في ناس كثير اصواتها حلوة واحلى من صوتي واحلى من كثير ناس بتغني وما حدا بيعرفهم، فهي خلص صدفة وفرصه، بنفس الوقت الواحد بده يشتغل على حاله كثير يعني شغلات. اسمع غنية منك من كلمات علي، من كلمات علي المولى، بس مش لإلك. اوه اها okay، كرهني اياه. نسمع كرهني؟ okay. هي لإليسا كرهني. لا إليسا كرهني. بنجرب بدون music. بنجرب. ايه. ما بدي تقرب لي وتسلم عاد علي كأني حدا عرفته وخلصت الخبرية، حس اللي شي كرهني، عصب لما تلمحني، طلع بأسوء في ساعتها بتريحني. أنا ما بدي إياك بس ما بدي تنساني، اللي عشته معي ممنوع تعيشه مع حدا تاني، ضلك حبني عن بعد وتخيل إلنا مع بعض، حسسني أنا وقدامك إنه وقفت فيك الأرض. فظيعة هاي. ايه كلماتها رائعة. هيدي بنفس فكرة تبع الإيجو يعني. هو الناس كله بتجيك لا أنا ما بغني، بخافوا. بحب الناس اللي ما بتخاف، ما حسميها جريئة، حسميها ما بتخاف. اللي هي بتقول لك موضوع ايه أنا هيك بحس بقول، مثل إليسا مثلا. وجه لها تحية. أنا أكيد. وجه لها تحية وقريبا عم بشتغل هلا على ألبوم إن شاء الله. ايه. حيكون في مواضيع من فكرة اللي ما بتخاف أكثر إن شاء الله خير. أنا بعرف شغلة إنه هي إليسا بتحبك كثير إليسا. والله وأنا كمان، بس أنا شوي هيك يعني عندي هالمعلومة يعني. أنا كثير بتشكرها على حبي لي يعني، دايما من زمان لهلا. عبالي عيد اللي عشته معك بس مش معك، حس اللي حسيته إلك بس مش إلي، عبالي عيد اللي عشته معك بس مش معك معك معك، وحس اللي حسيته إلك بس مش إلك، مشتاق للطريقة اللي حبيتك فيها بس ماني مشتاق ليك، مشتاق أعشق حدا قدري بقى ما عشقتيك، أو شوف بعيوني حدا بس مثل ما شفتيك، مشتاق أعشق حدا قدري بقى ما عشقتك، أو شوف بعيوني حدا بس مثل ما شفتيك، مشتاق حب بغبا امشي وما احسبها، ويكون هيدا الحدا ابدا مش مثلي. جبل، من بعدك صرت هلأ خلاص بطل أمن لحدا وأعطي فرص. جبل من بعدك صرت هلأ خلاص بطلت أمن لحدا وأعطي فرص. نحنا ما منشتاق للناس، نحنا منشتاق للإحساس اللي معنا عشنا. مشتاق أعشق حدا تربع ما عشقتك، أو شوف بعيوني حدا بس مثل ما عشقتك. مشتاق أعشق حدا تربع ما عشقتك، أو شوف بعيوني حدا بس مثل ما شفتك. مشتاق حب بغباء امشي وما احسبها، ويكون هيدا الحدا ابدا مش مثلك. عبالي عبالي عيد اللي عشته معك بس مش معك، حس حسيته إلك بس مش إلك. عبالي عبالي عيد اللي عشته معك بس مش معك، وحس حسيته إلك بس مش إلك. مشتاق للطريقة اللي حبيتك فيها بس ماني مشتاق لك. مشتاق أعشق حدا قدر ما عشقتك، أو شوف بعيوني حدا بس مثل ما شفتك. مشتاق مشتاق أعشق حدا قدر ما عشقتك، أو شوف بعيوني حدا بس مثل ما شفتك. مشتاق حب بغباء امشي وما احسبها، ويكون هيدا الحدا ابدا مش.